شاني القرآن رباني وعلى في الورى شاني أنا القرآن أدبني أنا القرآن نقاني أنا القرآن أدبني أنا القرآن نقاني جبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية أقرأ نشوف بسم الله الرحمن الرحيم وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية احفظ هذه القارعة ما القارعة بدون فوضى وما أدراك وين خارج انت يوم يكون القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش المبثوث المبثوث ايوا مشي احفظها مشي عاود واحفظ يلا بدون فوضى اقرا نشوف رحلة الشتاء والصيف خلاص رحلة الشتاء والصيف مش يحفظ هذه القديمة الذين هم يراعون ويمنعون مش يحفظ الذين هم يراعون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ما أعبد عاود نشوف قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد احفظ هذه قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة هذه جديدة احفظ هذه ثم لتسألن يومئذ عن النعيم مش يحفظ دال طل في الحرف طل فيها هذه الدال سقم جلوسك هذه دال ذال دال ذال وراء الدال هذا كويه والذال مش يحفظ هادو جيم قاعد جيم طل في الحروف حاء خاء وراء الجيم وراء الحاء وراء الخاء هذه جيم حاء خاء مش يحفظهم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل بدون فوضى أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم أقرأ شوف إن ربك تقوم ثلثي جاب دون فوضى سكت إن شاء الله معك والله يقدر الليل والنهار عليمة هذه القديمة أحفظ هذه الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما سجين لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين شوف بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين أقرأ نشوف بسم الله الرحمن الرحيم كتاب مرقوم ويل يوم إذن كذبين الذين يكذبون بيوم الدين أنا القرآن.